السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك هذه الديفينيسيون اللي باش نركزوا عليه اليوم هي ديفينيسيون دان موفمون سيركولار يونيفورم. يعني اش معناتها موفمون سيركولار يونيفورم؟ وقتاش نقول اللي هو موفمون سيركولار يونيفورم؟ واش معناتها كلمة سيركولار؟ واش معناتها كلمة يونيفورم؟ دونك لاحظ معايا في الاكزامبل هذا اللي تلاحظ عندي دو بوان ماتريال، معناتها دو موبيل دو سوليد اللي هما الديمونسيون نتاعهم صغيرة، موجودين في الديسك هذا اللي قاعد يدور، وخزر التراجيكتوار اللي هي بالكحل بيان سور خزر لها، وخزر الموبيل هذا كيفاش قاعد الموفمون اللي يعمل فيها، زعما ريكتيليني زعما كورفيليني ولا ستان سيركل تراجيكتوار. هاو تراه نثبتوا مع بعضنا. لاحظوا هوني فوالا لي دو موبيل لي دو بوان ماتريال اش قاعدين يعملوا في شنو هذاك تراجيكتوار نتاعهم كيفنا ايتان سيركل. تري بيان، دونك هذه طلعت ايتان سيركل. بيان، اش قاعد لي توا الفيتاس؟ اخزر الفيتاس، زعما يمشيو ويجريو في ساعة ويقفوا، والا زعما اكسيليغي روتاردي، كيفاش زعما الحكايه؟ اخزر ولا يمشيو قد الفيتاس، يعني ترى اخزر هوني الفيتاس فوالا constante avec une vitesse constante. très bien. مالا وقتها هكا علاش نقولوا هوني موفمون يونيفورم؟ علاش يونيفورم؟ خاطر الفيتاس هي كونستانت. مالا توا عندي زوج معلومات مهمه. لي دو بوان موبيل هذوما ولا لي دو بوان ماتريال اش يعملوا هذوما؟ دابور خذيت معلومه على التراجيكتوار ايت ان سيركل، خذيت المعلومه الثانيه اللي الفيتاس نتاعهم الي كونستانت. دونك شنو نجم نقول؟ تري بيان، دونك il s'agit d'un mouvement circulaire uniforme. هات اللخص هذا الكل في الديفينيسيون اللي باش نراوها توا. Très bien. Donc, définition, un point matériel est animé d'un mouvement circulaire uniforme lorsque sa trajectoire est, très bien, est un cercle. Est un cercle qui m'a compté توا. Où la vitesse elle est constante. Constante. Voilà, donc هكا وليت نحكي عن موفمون سيركولار يونيفورم. يلزم تتوفر فيه زوج شروط هذوما اللي هي التراجيكتوار تاع سيرك والفيتاس لي كونستانت. بالطبيعه باش نقول لك معلومه توا، ربما عندنا الموفمون، هذه معلومه اللي كانت غومارك، الموفمون سيركولار دونك باش نلقاو فيه l'uniforme mouvement circulaire uniforme. هذه معلومة اللي كنت باش تزيد أكثر باجاج. دونك ونلقاو في زادا uniformément accéléré، ونلقاو في زادا uniformément mouvement circulaire uniformément décéléré، عكس accéléré décéléré وإلا retardé، accéléré والا روتاردي. باهي خلينا نزيدك معلومه اكثر من هيك. بالنسبه للموفمون سيركولار يونيفورم اللي نقراو فيه احنا توا، هذا خاص بالدوزيام اني، احنا هذا البرنامج نتاعنا. باهي العام الجاي ان شاء الله باش نتعمقوا في التخوازيام اني، خاصه دونك في الكوتي تكنيك، يعني سبيسياليتي تكنيك والمات. دونك باش نلاحظوا اللي احنا باش نركزوا زاده على الموفمون سيركولار يونيفورممون اكسيليري. دونك هذا في التخوازيام اني، وهذا زاد كيف في تخوازيام اني. دونك انت باش تحاول تركز معايا بويسكو احنا في دوزيام اني. دونك باش نحاولوا نركزوا كلشي على الموفمون سيركولار يونيفورم، خاطر سامبل ونجم نفهموه هكا. علاش احنا باش نخدموا كلشي هذا بالنسبه لدوزيام اني السنه نتاعنا في البرنامج نتاعنا. اوكي فوالا، هات اللخص. دونك شنو ورينا في درسنا اليوم؟ دونك في درسنا اليوم تعلمنا الديفينيسيون، اش معناتها ان بوان ماتريال انيمي دان موفمون سيركولار يونيفورم. وقتاش؟ وقت اللي التراجيكتوار ايت ان سيركل اي سا فيتاس اي كونستانت. فوالا، هكا نكونوا كملنا. نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي باش نحكيو على الكاركتيرستيك دو موفمون سيركولار يونيفورم، باش نحكيو على البيريود تي ونحكيو على الفريكونس ان. درس مهم على الاخر، تبعنا. السلام عليكم.